تقبل الله طاعتكم. السعال كتير بيشتكوا منه الأطفال، وخاصة مع تغير الجو أو الغبار. السعال ممكن يكون مترافق مع زكام، وهيدا اللي بيكون أسبابه الالتهابات الفيروسية أو البكتيرية أو حتى أحيانا الحساسية. لازم يتوجهوا الأهل لعيادات الأطفال لو كان في ارتفاع بدرجة الحرارة، أو لو كان في سعال متتالي يتبع بصوت شهيق عالي، أو لو كان بدأت تظهر علامات جهد بالتنفس مثل استخدام عضلات البطن أو الازرقاق حوالين الشفاه، أو حتى كان في صوت نتة بعد كل نفس. وآخر علامة بتستدعي إنه التوجه لعيادات الأطفال هي تغير الوعي عند الأطفال، لأنه هيدا بدل هبوط بنسبة الأكسجين بالدم، وبيجوا على العيادة ونحن بنقوم بواجبنا تجاههم.